هذا هو. سمحوا لي كوبا الفيديو، عاودنا من دار جديد. شو الله يبارك، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شو الماء، انا كنت مزومي بزاف شوية. هاوليك اسمع الصوت تاع الماء، اسمع اسمع، كما يقولوا خرير المياه، اسمع اسمع. بعيدة شوية البلاصة هذيك ورا الصوت تاع الماء، بصح ان شاء الله باك تكونوا باك تسمعوه bien. نسيي نروح له من الجهة من هنا باش تسمعوا bien الصوت تاع الماء. الله يبارك، هو يمشي هاي ليك. شو ما شاء الله، الله يبارك. شو بلاصة، الله يبارك، جنة جنة، الله يبارك. شو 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 ما شاء الله، بلاصة اللي يحب يجي يروبوزي فيها تكوني غير يروبوزي بزاف يعني. هاي ما كانش بلاصة تروبوزي فيها قد هذه. معليش نمشي شوية هنايا، هاي ليك. OK بسم الله. كاش كيفاش ما كاش دخله من هنا باش نسمعوا الصوت تاع الماء هذا، mais معليش نروحوا له من جهة من هنا. شوف هاولي، شوف ملي كنسمعوا bien. هاي ليك ربي، هاوليك صوت الماء، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك، بسم الله بسم الله، الله يبارك، بارد مقلاصي، الله يبارك. ليك ان شاء الله تكونوا تسمعوا باك الصوت تاع الماء، parce que بلاصة بزاف خلويه ولا غير شابه بزاف بزاف، تمريح، تسمع في الماء كيفاش يمشي، زواوش يغنيو كيما يقولوا. شوف شوف بسم الله، تسمع غير زواوش هنا، ما تسمع حتى حاجة. بلاصة كيما هذيك مريح، راني مريح غير انا وليد عمي، ما انا واحد برك. يقول لك ما تشوف واحد، ما كاش هراج، بلاصة بزاف calme. انا ننصح الناس bon يعرفوا بلاصة هذه واللي ما يعرفوهاش، علاش لا لا، ماذا بين حنا اللي يعرفوا بلاصة هذه تجيبوا الناس اللي ما يعرفوهاش. بلاصة بزاف شابه وخلوي، خلوي بزاف، تريح ولا غتريح. كنا ساعة على ساعة نجوا لهنا نديرو قرياده، نديرو بسطه، نريحو نريحو كيما نقول لك، روبوزيو شوية، سولاجيو، نهربو من la pression هذيك. نجوا لهنا بلاصة بزاف شابه تاع قرياده، اللي يحب يجي يريح، سوا en famille ولا هكذا صحاب، هكذا جماعة صحاب ولا احباب يجوا يريحوا هنايا، تساعدهم بزاف. même بلاصة familiale تقدر تريح شوية تحتها برك، تيفيتي هنا شوية parce que بلاصة isolée شوية. هادي ما تاعش bon، ماشي ما تساعد، تساعد عبادك، تساير هكذا فاميليا، تساعد هكذا فاميليا تجيب la famille ديالو ويجي، mais يكونوا راك تعرف، يكونوا bien sécurisés، on sait jamais راك تعرف، parce que بلاصة شوية isolée على la famille، راك شايف تحتها شوية يريحوا بزاف، شوية فاميليا تحتها راك تعرف، بلاصة تاع فاميليا يريحوا بزاف فاميليات لتمايا، كما يقولوا بلاصة plus sécurisée على هنا. هنا شغل شوية les gens يطرفوا لهنا يريحوا يريبوزيو، تما فاميليا قليل اللي يطلع لهنايا en famille. mais وعلاش لا لا، كي يكونوا sécurisés ولا يكونوا bien forts يقدروا يجيو يريحوا هنايا، ما كاين حتى problème. de toute façon مشاكل ما كاش هنايا، les agressions ما كانش، parce que ما كاش اللي يدخل هنا بلاصة هادي à part ولاد secteur كيما يقولوا، ولاد المنطقة هما اللي يجيو يريحوا لهنا بزاف. تسمى واحد انسان براوي ما يسكنش لهنا ولا عباد براويه hors الكابل الاخضر كيما يقولوا، hors بلاصة هادي ما يقدرش يجي باش يدير مشاكل ولا يجي يريح، يعرفون يريح، يفيتي les familles، يفيتي زعما. بلايص تاع جنانات، كاين شي جنانات تحتها تسمى شوية اكثر، كاين شوية فاكهه، كاين شوية فلاحه، يفيتيو بلايص هذوك. mais ولاد secteur هما يدوروا بزاف لهنا، ولاد المنطقة يجوا يريحوا. كاين اللي عنده الارض هنا، كاين اللي بكري كان ساكن هنا، كيما انا بكري جدي الله يرحمه ويوسع عليه كان ساكن هنا، بابا بكري بكري كاع كان ساكن لهنا. و de toute façon هاوليك الحوش ديالو، هاوليك هاو يبان، هذا هو الحوش تاع جدي الله يرحمه ويوسع عليه. هذا واش بقى من الحوش تاع جدي. mais ça va، كي رانا نجو لهنا هكذا ورانا لاباس بينا بصحتنا، ورانا نجو نشوفو نتفكرو، ça fait plaisir. نروحو دوكايا، دوكا نعاودو نولو للحوش تاع جدي، مازال لازمنا نريحو فيها bien un bon moment خير. دوك لهنا رانا هنايا، هذا ولد عمي هاوليك نونو، هذا نونو وليد عمي اللي راهو معايا. دوك هذا ولد المنطقه، يسمى ولد البلاصه، و تربى لهنا، كي نقولو كي كان صغير تربى لهنا ويعرف بلاصة bien، يعرفها خير مني انا. نعرفها mais ما يعرفهاش كيما هو. راك تشوف بكري هنا، على حساب واش نعرف انا كنت صغير كنت نجي هنا مع الدار، كنا نجو لهنا نجوزو les vacances بكري. نقول لك بكري في التسعينات، راك تعرف انا 30 سنة اللور، 32 سنة اللور، كنت صغير شوية انا، 9 سنين 8 سنين، كنا نجو لهنا نجوزو les vacances. الدار الكبيرة كيما قلت لك، هاي ليك الحوش هذاك هاوليك مبني بالحجره، هذاك دار جدي، سما دار الكبيرة الله يرحمه ويوسع عليه. عمي كان هنا، بابات هذا اسمه ولد عمي، بابات هذا ولد عمي كانوا ساكنين هنا. كنا نجو presque نجو كاع الفاميليات، نجو نريحو هنايا، نريحو ça dépend، des fois تريحو 3 mois ولا غير 3 mois، des fois 2 mois، 2 mois et demi، ça dépend على حساب الامكانيات، على حساب les moyens. كنا نريحو هنايا، de toute façon نريحو بزاف، نجوزو ايامات شابين. نشوف على بكري كانت البلاصة هادي، هاي ليك هادي البلاصة هاي الفوق، وسما هادي نور الدين، نور الدين واسمها هادي البلاصه، واسمها اللي كنتو ترمو تزرعوا فيها القمح، هادي هنا واسمها؟ واسمها الكرشه، كرشه ولا الكوشة؟ كرشه ولا الكوشة؟ كوشة كوشة. كوشة. كوشة يقولوا. الكوشة كوشة ماشي كرشه. هذه بلاصة يسموها الكوشة بكري، هما يسموها الكوشة، ما على باليش علاش يسموها الكوشة. كانوا يزرعوا فيها القمح، كانوا فلاحة تاعهم هنايا. وش بالك كنت صغير à peu près كنا نجوا لهنا، لهنا البلاصة هذه بالذات ما كانتش هكذا، على كل حال تبدلت بزاف بزاف. هاي ليك هذه كانت شغل كما يقولوا كانت قلته كبيره، كان واد كبير تما كان خارج. هذه كاع كانت لهنا كان كامل واد، وين التراب هذا، وراه التراب هذا كانت كامل واد كبير بزاف، كان الماء يجوز منا الله يبارك، هذه كانت البركة. كنت البلاصة هذه ما كانتش كاينه، قليله. هذا هو اسمه الصفاح نور الدين هكذا، هذا هو اسمه الصفاح، هذا اللي نهضر فيه، هذا اسمه الصفاح، شو الله يبارك كل plateforme، ها صفاح rocher كبير. كان شوية الواد خارج لهنايا، واش كانوا يديروا؟ كانوا يغسلوا القمح تاعهم هنايا، كيف كيحصدوا وينحوا القمح تاعهم كامل يجي يغسلوه لهنايا، كما نقولوا حنا يغسلوا الزرع تاعهم هنايا، الله يبارك يغسلوا الزرع تاعهم لهنايا. وما بطو كانوا يغسلوا حوايجهم هنايا، زرابه، فراش تاعهم، القطع شتا يغسلوا في الصيف كامل لهنايا. هذه هي بكري، الحياة البدائية بكري بحلاوتها، بالبركة ديالها، بكلش الله يبارك. شو الحياة الحياة كما نقولوا بسيطه، mais الله يبارك، ربي يبارك فيها والله يبارك بالبزاف. كانت صح شوية هي، كانت النية، كانت المعيشة حلوة ولا غير حلوه. انا شوف كنت صغير à peu près، كنت صغير 9 سنين 10 سنين نجي لهنا، mais مازال نجي يعني اليوم هنا وكل عام هنا وصافي. هذا الصيف كنت هنا واليوم راني هنايا، عندي شهر من اللي جيت ورحت وعاود وليت. mais شوف انا كنت صغير شوية كانت حلوه، كانت حلوه، كانت النيه، كانت الفاكهة الله يبارك، منها تهبط الفاكهه، صفرجل، العنب، الله يبارك الله يبارك، الكرموس، البخسيس، الله يبارك. يعني ما عرفتش الكرموس هو بخسيس، كان اللي يقولوا بخسيس، الله يبارك الله يبارك، صح جنة. وهاوليك هاك مريحنا، هاوليك ولد عمي نور الدين نونو نونو، هاوليك. نشرنا من الفيسبوك. هذه هي، هاوليك طبيعة خلابة خلابة. وهذه شوية هنا شوية تحتها مازال بلايص شابين، وكاين ال barrage راهو تحت هذوك الجدود، نحطو نضربوا ليه طلع ان شاء الله. هاي الله يبارك، شوف شوف طبيعة طبيعة هنايا. شوف هنا كيف هنا الاكسجين يحرقك هنايا، الاكسجين باطل لهنايا. هاولي ياك الله يبارك، هنا كت respirer الاكسجين، كي تتنفس، كي تجبد الاكسجين، اقسم بالله كي تجبد النفس الهواء، كي تجبد الهواء نيفك يحرقك، والله غير نيفك يحرقك. هاي الله يبارك، surtout مع الصباح. bon شوية هنايا شغل شوية الجبل هذا ما كانش هكذا، كانوا شجار، كانوا شوية راك تعرف مع النار مع يبسوا، كان شي شجار يبسوا راحوا. جفاف هذا اللي جا العام اللي فات، والعام اللي فات كان شوية جفاف. انا بها اللي شغل الجبل ما كانش هكذا، كان خضار الله يبارك، الشجر تاع البلوط ça va لاباس، الضرو هذاك الله يبارك، كان جبل معمر تما الشجره، كان خضر صح، عيطولو كاف الاخضر صح كان خضر. mais دوك شحال نعيطولو الشجر، la plupart راحو الشجر، هاوليك يبانو غير les rochers دوكا الاغلبيه، شغل الحجرة باقي اللي تبان. واش راح نقولو؟ كاف الحجر، نعطولو كاف الحجر وخلاص في بلاصة كاف الاخضر. هاوليك الله يبارك.